سلام البنات، مرحبا بكم في لاشين ديالي. اليوم ان شاء الله فيديو جديد. اليوم غادي نوريكم طريقه تحضير بوزروك اللي كنا كنعرفوه كيجي زوين وكيجي لذيذ، وتبعوا معايا حتى الاخر باش تشوفوا طريقه التحضير كيفاش كنحضروا. بالنسبه للمقادير عندنا هنا ربعه ديال البوزروك. خدينا هنا 3 مطيشات محكوكين. خديت معلقه كبيره ديال مطيشات الحك. كنحتاجو القزبر ومعدنوس، ريوس ديال الثومه. بالنسبه للثومه انا كنقيها وكنغسلها وكنحكها تنديرها في بواطه وتنخشيها في الفريغو. كل ما كنحتاج كناخذ معلقه، كتجيني اسهل من كل مره مقعد نحكها. قلت لكم هنا شي 2 ريوس ديال الثومه. كنحتاجو الحامض مقطع، كنحتاجو ورقه سيدنا موسى والفلفله. بالنسبه للعطريه كنحتاجو الملحه، الابزار، الكمون، التحميره السودانيه، وكنحتاجو الزيت العاديه الروميه والزيت البلديه. كيف ما كتشوفوا هادو هما المكونات. خليكم معايا تشوفوا طريقه التحضير. شدو طاجين كنديرو فيه مطيشه، نزيدو شويه قزبر ومعدنوس، نزيدو شويه الثومه، شي 2 ريوس، كنديرو شويه المليحه، شويه التحميره، الكمون، البزار السودانيه غير شويه بالنسبه اللي ما كيعجبوش الحار. كنزيدو الزيت الروميه، ونزيدو الزيت البلديه، نديرو معلقه ديال مطيشه الحك، كنزيدو بوزروك، كنزيدو للطاجين ديالنا ورقه سيدنا موسى والفلفله الحاره، وكنزيدو عليهم شويه الحامض صافي وتنخليوه يطيب. وما كنزيدوش عليه الماء بزاف، كيف ما كتعرفوا مطيشه كتطلق الماء بزاف. كنشدو على الطاجين ما بين 15 دقيقه حتى لنص ساعه، وكنشموه على البوطه وكنخليوه يطيب على خاطرو. من بعد ما طاب الطاجين ديالنا زدت عليه شويه الزيتون. صراحه الطريقه سهله وكنتمنى تجربوها بالصحه والراحه. ما تنساوش الى عجبكم الفيديو خليو لي عليه لايك، ولا كان شي حاجه خليوها ليا في لي كومونتير. شكرا بزاف، بصحتكم.